السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله نشارك معكم فيديو جديد وروتين جديد. غادي نبدا من الصباح. ان شاء الله دابا غادي نصيب الفطور. غادي نصيب واحد الحريشه سائله في المقلاة. غادي نحتاج ليها بيضه وخماره ديال الحلوى، ونحتاج 2 معالق كبار ديال السكر سنيده، طريقه ديال الملحه، وغادي نحتاج كاس مع نص ديال الزيت العاديه، وهنا ربعه ديال السميده القياس ديال 2 كيسان ديال العنبه، وغادي نستعمل فيها اللبن. نتوما اما استعملوا اللبن اما الحليب اللي عندكم واجد. انا عندي اللبن، ندير 2 كيسان العنبه ديال اللبن. الطريقه جد سهله البنات. غادي اول حاجه غادي ندير البيض، وغادي ندير معاه السكر سنيده، وندير المليحه، وغادي ندير السميده. غادي البنات نبسبسها هكا بيدي، ونضيف الزيت، على هاد الطريقه هكا صافي. نضيف الخماره، صافي. وغادي نجيب الطراب، وغادي نزيد اللبن ديالي، اللبن صافي. وغادي نخلطها مزيان بالطراب. البنات صافي خديت هاد المقله اللي كنت خديت من بيو ديال الكرانيت صافي، وغادي ندهنها مزيان هكا بالزيت من الجناب وكل شيء صافي. وغادي ندير عليها شويه ديال السميده هكا الرشه، صافي. وغادي ندير السميده ديالي، غنخوي السميده هكا السائله، صافي البنات. وغادي نشعل عليها البوطه مهيله ونطيبها ونرجع معكم. البنات غادي نصايب هاد بريزيان هكا. الا شاط هكايا ما تضيعوش. خديت هنا البيض ودرت عليه المليحه، نقربهم هكايا. صافي البنات ناخذ هاد البريزين هكا شاط لي البارح. غادي نقطعه هكا على شكل ديال الفقاس، البنات. هذا هو الفطور ديالي. الحريشه ها هي جات رائعه البنات. غنقسمها بسم الله وتطيب دغيا. هانتوما البنات جات زوينه. وهاد الخبز اللي درت بالبيض جا على هذا الشكل. وهذا هو الفطور ديالي، وخبيز ديال الدار بالزنجلان. صافي غادي نفطر دابا ان شاء الله، وغادي نكمل معكم الروتين. ما تمشوا فيه.
البنات انا رجعت معكم. غادي نصيب دابا الغدا. غادي ندير واحد الطاجين بالخضره كيف ما تتشوفوا هنا. عندي هنا لدانت ودرت عليهم القزبر والمعدنوس. غندير طاجين خفيف بالخضره كيجي زوين صافي. وغادي ندير العطريه. عندي هنا الملحه والسكنجبير والخرقه معرق، وعندي البزار وعندي الثومه صافي. غادي ندير الزبيته البلديه وندير بصيله ونشلضها. صافي البنات نديرو يتشحرق البوطه. ما غاديش ندير فيه الماء نهائيا. غادي نطيبو على نار مهيله، ما نديرش فيه الماء. غادي تشوفوا معايا. ندير دابا يتشحر، خليكم معايا. دابا الطاجين هانتوما تشحر مزيان وما درتش كاع الماء نهائيا، غير هاد البصيله غادي يطلق الماء صافي. نبدا نستف دابا في الخضره. وغادي ندير فلفله حاره صافي. ومره مره غادي نبقى نهز الروا وغادي نخلي الفوق من هذه الخضره باش تاخذ حتى هي اللون وتدخل هذه قامه. البنات دابا غادي ندوز نصايب واحد الحليبه العيد. الصراحه تغديت وحتى تغديت البنات. نسيت الطاجين موريتوش ليكم كيجا، نسيت يا البنات والله الا نسيت. ندوز دابا نصايب هاد الحليبه ساهله البنات. غنوريكم شنو نخرج منها. عندي هنا 5 ديال البيضات، عندي زلافه مع عمراش ديال الزيت، وعندي زلافه مع عمراش ديال السكر سنيده، وعندي طريقه الملحه، وعندي هنا فانيليا، وعندي 2 خمارات قياس 8 غرام 8 غرام، وعندي الفورص على حساب الخليط. هادو هما المقادير اللي غادي نحتاج. غنمشيو دابا باش نقاده معكم.
كيف ما شفتوا الشكل الاول درتو ريش بوند، الحلوى المحبوبه عند الناس. دابا هاد الشكل تاني درتو على هاد الشكل. تنديرو كرات، تندوزو في بيض البيض والزنجلان، وتندير هاد التقيبه هكا الوسط باش نعمرها بالكونفيتير. غير هو البنات منين تدخلوها الفران ديروا غير هكا واحد 3 دقائق حتى 4 على ما تنفخات، يعني تطلع فيها الخميره. غتعاودوا تجبدوا ديك الطاوه وتعاودوا تقلبوها من الوسط، لان تطلع الخميره، تطلع هذيك التقيبه ما تتبقاش. انا قلت لكم هكا باش تعرفوا اللي غادي يجربها يعرف يعني شنو غادي كيفاش يدير ليها. دابا البنات خديت الشكل الثالث، غادي ندير فيه الشكلاط المر. صافي البنات، هانتوما جات على هذا الشكل هكايا، جات هكا نوار. خديت انا بيض البيض، وخديت هنا هينريس بسكوي، هذا هينريس دقيته على هذا الشكل هكا، طحنته غير انا ما درتش فيه الماكينه باش يبقى هكا حبيبات. صافي غادي نديرها حتى هي على شكل غريبه هكا. ندوزها حتى هي في بيض البيض، وندوز حتى الهينريس. هانتوما البنات كي جات زوينه. صافي نستمر هكا وانا نرجع معكم. حتى تشكل البنات تا هو غادي نديرو كبيرات هكا صغار، وندوزو حتى هو في بيض البيض وهينريس، وحتى هو نفس الطريقه. غادي ندخلو حتى هو الفران، وغادي نتقلب من الوسط، ونعاود ننزل على ديك التقيبه اللي تقبت باش تبقى كيف ما قلت لكم، باش تاخذوا المقادير مضبوطه، ماشي تقولوا ما عطاتناش المقادير مضبوطه، ولا ماشي هو داك الطيب ديالها ولا. البنات هذه هي الحلوه الاولى، الشكل الاول اللي درت ديال ريشبوند. غادي نجي دابا غادي نديرو هنا. خديت الكونفيتور درت فيه الزهر، وعندي هنا الكوك. صافي البنات غادي نجي بسم الله، غادي نديرو في كونفيتور باقي سخون كونفيتور. صافي وغادي نلصقهم ونمرمدهم في الكوك. البنات هم ساليت الشكيلات ديال الحلوى. جاتني على هذا الشكل هكا. كيف ما شفتوا راه درت عجينه وحده خرجت لي هاد الاشكال هادو بهذا المقدار. ممكن نتوما تضاعفوا المقادير. المهم خرجت كميه لا باس بها. انتما غادي تشوفوها هنا كي جات.
انا عجبتني، نتمنى ان شاء الله نتوما تعجبكم. وان شاء الله غادي نخليكم هنا. جيت على نهايه هذا الروتين، كان متنوع، وكان الصراحه متعب شيئا ما، لاني درت فيه فطور وشاركت معكم فيه الفطور والغدا وشاركت معكم هاد الحلوى. وهذا الروتين انا تنديرو باش نتوما تاخذوا افكار شنو ديروا الفطور، شنو ديروا الغدا، شنو ديروا في العشيه. هادشي اللي كاين. نتمنى هاد لا فيديو يعجبكم، ونقول لكم السلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله. بسلام عليكم.